حتى تبدلت ظلمات الشرك بالتوحيد. أما بعد، فاتقوا الله ربكم بالقيام بالواجبات وهجر المحرمات، تفوزوا بالحياة الطيبة وحسن العاقبة. قال الله تعالى: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. أيها المسلمون، لقد خلق الله هذا الكون ليتم فيه أمره ولتنفذ فيه مشيئته وليحكم فيه بحكمه لا معقب لحكمه، وليدبره بتدبيره المحكم بعلمه وحكمته ورحمته وقدرته. فالخلق يتحولون من حال إلى حال، فهم بين فضله ورحمته وبين عدله وحكمته. فما أصاب الخلق من سراء وخير فبمحض فضله ورحمته. قال الله تعالى: ما أصاب من حسنة فمن الله. وقال سبحانه: ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. وقال تعالى: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. وقال عز وجل: وما بكم من نعمة فمن الله. وقال سبحانه: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. فالنعم منتهاها من الرب جل وعلا ومنتهاها إليه، لا يستحق أحد عليه نعمة. ومن رحمة الله بعباده أن أمر العبادة بشكر النعم بفضل وتزيد، وحذر من عدم شكرها لئلا تزول وتحميد. فقال عز وجل: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وشكر النعم بالقيام بالفرائض وعدم ارتكاب الفواحش والمنكرات وتسخير النعم بما يرضي الله تعالى وتعظيم المنعم وتعظيم المنعم جل وعلا. قال سبحانه: واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. وقال تعالى: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. قال بعض أهل العلم: لم تأت ساعة من ليل أو نهار إلا ومن آل داود راكع أو ساجد أو عامل بطاعة. فتذكر أيها المسلم نعم الله عليك، وتفكر بجاه ربك هذه النعم عليك وأنت لا تستحقها عليك، وأثني بها على الرب سبحانه كما أثنى بها النبي صلى الله عليه وسلم على ربه بقوله: يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى ويا
وقال صحيح الإسلام. وتذكر النعم وتعظيمها يورث محبة الله والحياء منه. إذ كيف يكون من العاقل أن يقابل المحسن بالإحسان؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحبوا الله لما يغمركم به من نعمه، وأحبوني لحب الله، وأحبوا أهل بيتي لحبي. رواه الترمذي وصححه والحاكم وقال صحيح من حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. فهذا من تذكير الله ومنه والخيرات والبركات والحسنات على العباد، ولا يقدر أحد أن يوافي نعم الله بالطاعات. الفضل كله لله، ولكن الله يعفو ويرحم ويتفضل ويرضى بالقليل من العمل الصالح مع الإخلاص وإصابة السنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لن يدخل أحد منكم الجنة بعمله. قيل: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا، إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. رواه أحمد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. قال ابن رجب رحمه الله في السلف الصالح: وكانوا يتهمون أعمالهم وتوباتهم ويخافون أن لا يكون قد قبل منهم ذلك، فكان ذلك يوجب لهم شدة الخوف وكثرة الاجتهاد في الأعمال الصالحات. قال الحسن البصري رحمه الله: أدركت قوما لو أنفق أحدهم ملء الأرض ما أمنا. قال الحسن البصري رحمه الله: أدركت قوما لو أنفق أحدهم ملء الأرض ما أمن لعظم الذنب في نفسه. انتهى. وكما أن الخير والنعماء والسراء بقضاء الله وقدره وفضله ورحمته، فكذلك المصالح والشرور والعقوبات بقضاء الله وقدره وعدله ورحمته. قال تعالى: الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة، وعرشه على الماء. رواه مسلم والترمذي. والله عز وجل خلق الأسباب وخلق ما بعد الأسباب. فالرب سبحانه يخلق بسبب ويخلق بغير سبب. نبينا وسيدنا محمد عبده ورسوله الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. عباد الله، اعلموا أن غنى العبد وسعادته باضطراره إلى ربه. اعلموا أن غنى العبد وسعادته باضطراره إلى ربه ويقينه بذلك. قال الله تعالى: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. وأن خذلان العبد وخسارته وهلاكه في ظنه أنه غني عن ربه وغروره بنفسه وبما آتاه الله. قال سبحانه: وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى. وبالحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن عباس رضي
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وسلم تسليما كثيرا. اللهم وارض عن الصحابة أجمعين، اللهم وارض عن الصحابة أجمعين، وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وارض عنا معهم، اللهم وارض عنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك وفضلك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، اللهم اذل الشرك والمشركين يا رب العالمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت الرسول لا إله إلا أنت. اللهم احفظ عقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم نسألك الرضا وبلغ المنكرات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين واصلح لنا شأننا كله. اللهم أعنا، اللهم أعنا، اللهم أعنا وأعز ذرياتنا بذكرك وذريته وشاوريه يا رب العالمين وأوليائه إنك على كل شيء قدير. اللهم حقق لنا الإيمان وزينه بقلوبنا وكفر لنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لك تسر المغفورين من المسلمين، اللهم لك تسر المغفورين من المسلمين. اللهم اغفر لنا عن نبينا من المسلمين، اشف الله اشف الله، اللهم اشف الله وامر المسلمين، اللهم اشف الله وامر المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم لا تكلنا الى انفسنا يا ذا الجلال والاكرام. اللهم لا نحق وارزقنا اتباعه ولا اللهم أعنا، اللهم إنا نعوذ بك الكريم العظيم وبكلماتك التامات وبأسمائك الحسنى وعظمنا من هوانا وعن صدق الهدى بجل ما خلق ربي وذرى وضع بجل ما ينزل من السماء ومن جل ما عرض فيه ومن جل ما يأتي الأرض وسنة وظلنا عن جل ما ضرر بجل من الليل وجل من النهار كل وغلتين النهار إلى الله تذكر الخير يا رحمن. اللهم اغفر لنا شأننا كله ولا إله إلا أنت. اللهم اغفر لنا شأننا كله ولا إله إلا أنت. اللهم أعز المسلمين من الشيطان الرجيم وأعز ذريتهم من الشيطان الرجيم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لموتانا، اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين، اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم ارفع هذا الوباء، اللهم ارفع هذا الوباء، اللهم ارفع هذا الوباء عن بلادنا وعن بلاد المسلمين. اللهم ارفع هذا الوباء عن بلادنا يا رب العالمين. اللهم ارفع هذا الوباء عن بلادنا يا رب العالمين وارفع عن بلاد المسلمين. اللهم انا نخاف عما الارض يا ذا الجلال والاكرام. اللهم ارفع عن ذلك، اللهم ارفع عن ذلك انك انت الرحمن الرحيم يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين يا ذا الجلال والاكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله. يعلمك اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا من كل شر ومكروه يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا من كل شر ومكروه إنك على كل شيء قدير. اللهم وفق إمامنا، اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين بما تحب وترضى. اللهم وفقه للهدى واجعل عمله برضاه. اللهم اعنا على كل خير، اللهم اعنا على كل خير وارفع به الاسلام والمسلمين وانصر به دينك وعمل به انك على كل شيء قدير. اللهم وفق ولي عهده انك على كل شيء قدير. اللهم وفق